نقلنا لكم وعلى الهواء مباشرة أذان وصلاتها، أذان المغرب من المسجد الحرام بمكة المكرمة. وريثما تقام الصلاة نستمع إلى هذا الدعاء: اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وما كان من الذنوب والعصيان. اللهم طهر سرائرنا واسلل سخائم صدورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا استووا، أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر الله أكبر. سيد المؤذن يعني. نعم. الآن تقام الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن